أقوى علاج طبيعي لضيق التنفس، يعزز صحة الجهاز التنفسي ويعالج نزلات البرد والإنفلونزا والسعال، كما أنه يمتلك خصائص مضادة للالتهابات والبكتيريا وبمكونين فقط. المكون الأول ملعقة من الزعتر. يتميز الزعتر بخصائصه المضادة للفيروسات والبكتيريا التي تساهم في علاج مشاكل الجهاز التنفسي، كما أنه يعطي راحة فورية من مشاكل الإنفلونزا الموسمية مثل السعال والرشح والتهاب الحلق. المكون الثاني مسمارين قرنفل. يساعد القرنفل على التقليل من الأمراض التي تصيب الجهاز التنفسي وخاصة أمراض البرد والإنفلونزا، كما أنه يساعد على التخلص من الزكام الشديد والتقليل من السعال. نضيف عليهم الماء الساخن ونتركهم ل10 دقائق لتتجانس المكونات، ثم يصفى ويشرب كوب من هذا المزيج دافئا. يجب الانتباه على تجنبه للحوامل والمرضعات والأطفال.